السلام عليكم ورحمة الله. غادي نديرو واحد ريفيزيون جينيرال في لا شيمي بوغ لي دوزيام اني بكالوريا سيونس مات سيونس فيزيك وحتى لي اس في تي بوركوا با. الوغ ريفيزيون في لا شيمي، ريفيزيون جينيرال. الوغ برومييرمون حنا كنا قرينا ça veut dire quoi la quantité de la matière. حنا كنعرفوا la quantité de la matière هي n. Très bien. Alors n est égal quoi? هي la masse sur la masse molaire. كنعرفوا la masse في la chimie elle est toujours en grammes. La masse molaire elle est en grammes par mol. شنو غيبقى ليا يمشي الغرام مع الغرام، لو ريست سي مول، يعني لا كونتيتي دو لا ماتيير غادي تكون ليا بالمول. هنا ملي كيكون عندي لا كونتيتي دو لا ماتيير en relation avec la masse avec la masse. Alors deuxième relation اللي خصني نكون كنعرفها هي la masse volumique. شنو هي la masse volumique؟ هي غو la masse volumique هي غو. une fois كنقول la masse volumique يعني عندها علاقة بلا ماس اي الفوليوم. حنا كنعرفوا لا ماس ديما كتكون عندي باياش، لا ماس كتكون عندي بالغرام. الفوليوم باش كيكون عندي الفوليوم كيكون عندي بالسنتيمتر كوب ولا باللتر، كيكون عندي سوا بالسنتيمتر كوب او بيان اللتر. المهم لقينا حنا بالسنتيمتر كوب غنخدم به، لقيتو باللتر غادي نخدم به، راه بحال سنتيمتر كوب بحال اللتر. الوغ الا بغينا لا ماس هنا شنو كتساوي ليا لا ماس؟ لا ماس هي لا ماس فوليميك فوا الفوليوم. الوغ الا بغيت لا ريلاسيون اونتر لا كونتيتي دو لا ماتيير اي لا ماس فوليميك، غادي نقول ان لا كونتيتي دو لا ماتيير شناهي؟ انا كنعرف لا ماس هنا شناهي؟ هي غو فوا في. الوغ هي غو فوا في علاش؟ على لا ماس مولير. الوغ الا قالوا لي calculer la quantité de la matière en relation avec le volume en relation avec le volume, كندير n est égal ρ fois v sur m. bien sûr l'unité internationale ديال n هي مول. حنا كنعرفوا الا كانت عندي هنايا لا ماس على الفوليوم غرام بار سنتيمتر كوب، الوغ هنا غو غادي تكون عندي غرام بار سنتيمتر كوب ولا غرام بار لتر، سا ديبون على حساب لي دوني. الوغ هادي ريلاسيون 3. هادي راه في سوليد غاز ليكيد كنخدم بهذا الشيء. غندوز ملي كتكون عندي هادي ملي كيكون عندي ان لا كونتيتي دو لا ماتيير وكيكون عندي فيها الكربون. ملي كيكون عندي كربون واحد، كيكون عندي كربون واحد كيساوي كنقولوا على ان هادي واش ترجم كونستانت دافوغادرو. انسى كنخدم بالكونستانت دافوغادرو ملي كيكون عندي غاز في ليطا ديال غاز، ليطا ديال واحد الغاز كيكون عندي لا كونتيتي دو ماتيير en relation avec n ou bien sûr avec n de a الكونستانت دافوغادرو. شنو كتكون عندي لا كونتيتي دو لا ماتيير؟ n est égal شنو هي n علاش n هي n est égal n sur n de a. n de a هي c'est une constante d'Avogadro. باش كتكون ليا bien sûr بالمول. elle est toujours en mol. هنايا elle est toujours en mol. alors عندي premièrement عندي la quantité de matière m sur m، عندي la masse volumique، عندي constante d'Avogadro اللي هي n de a كتكون ثابته. شنو باقي ليا؟ الا بغيت بغيت n بوحدها n est égal quoi؟ هنا n هي لا quantité de la matière فاياش fois n de a اللي هي كونستانت ديالاش ديال افوكادرو. تري بيان. دابا ندوزو ملي كيكون عندي غاز، ملي كيكون عندي ليطا ديال غاز، ليطا ديال غاز بوحدو كيعطيوني في دوني غير ليطا ديال غاز بوحدو. انا كنعرف الغاز فين كيكون عندي لا كونتيتي دو لا ماتيير en relation avec le volume ديال غاز، الفوليوم ديالاش ديال غاز. الوغ ان هنا شنو غادي تساوي ليا؟ ان هي في داك الفوليوم ديال واحد الغاز على ياش على الفوليوم مولير.
كتشوفوه. الوغ هاد في هادي قلنا شناهي الفوليوم ديالاش، فوليوم ديال غاز، وهادي لو فوليوم مولير او كنقولوا الفوليوم مولي. الوغ اون بو دير اوسي كو الفوليوم ديال الغاز شنو غيساوي ليا، هي لا كونتيتي دو لا ماتيير فوا الفوليوم ديال المول. Ça marche. En passant d'abord, ملي كيكون عندي solide ou bien liquide, la densité ملي كيكون عندي solide ou bien liquide. ملي كيكون عندي solide ou bien liquide كيكونوا عندي les la densité d'un gaz par rapport à l'air ملي كيكونوا عندي les conditions normales. في les conditions العادية حنا كنعرفوا la densité هنايا شنو غتكون عندي la densité هي D est égal la masse علاش على 29. alors حنا عارفين la masse باش كتكون بالغرام par mol و la densité sans unité ما عندهاش unité. هنا كنهضر علاش على la densité d'un gaz. هذه c'est la densité, la relation ديال la densité d'un gaz. هنايا في les conditions normales نقدر نلقى الدي، نقدر نخدم عاوتاني بالدي ملي كيكون عاطيني مثلا الفوليوم الفوليوم ديال واحد لوبجي غو، دي كتساوي ليا باغ اكزومبل غو على غو ديال لو ديال لا ماس فوليوميك ديال لو، غو ديال لو غو لا هاد لا دونسيتي شنو غتساوي ليا هي غو على غو ديال لو. هنا عندي لا ماس فوليوميك ديال واحد لوبجي علاش على واحد لا ماس فوليوميك ديال لو. هاد لا دونسيتي ما عندهاش اونيتي ça marche مي خاصني نعرف ان في لي كونديسيون نورمال لا ماس فوليوميك ديال لو est égal 1 غرام بار سنتيمتر كوب. ديما هاديك ثابته شي حاجه ديما عندي غو ديال لو est égal 1 غرام بار سنتيمتر كوب. ça marche. الا بغيت انا غير غو وعندي لا دونسيتي وانا ديجا عندي غو ديال لو، عندي لا ماس فوليوميك ديال لو، وانا بغيت غير لا ماس فوليوميك ديال واحد لوبجي كيعطيو ليا هما انكوني. الوغ كندير غو هنا شنو هي هاد غو شنو هي لا دونسيتي فوا ديك غو فوا لا ماس فوليوميك ديال لو. يعني نقدر نحسب بهادي نقدر نحسب بالاخرى. ça marche. دابا ندوزو ملي كيكون عندي واحد الكونسونطراسيون مولار. الوغ الكونسونطراسيون مولار شنو كنخدم بالكونسونطراسيون مولار؟ حنا كنعرفوا التركيز المولي اللي هو الكونسونطراسيون مولار. الكونسونطراسيون مولار هي لا ماس علاش على الفوليوم، هي لا ماس سور لو فوليوم. كونسونطراسيون مولار باش كتكون لا ماس شحال باش كيكون عندي بالغرام، الفوليوم باش كيكون عندي يا اما بالسنتيمتر كوب ولا باللتر. الوغ هنا تكون عندي الغرام بار سنتيمتر كوب ولا او بيان الغرام بار لتر. الوغ الا بغيت لا ماس هنا بغيت نكالكولي لا ماس، انا عندي اعطيني في لي دوني كونسونطراسيون مولار وعطيني الفوليوم. الوغ لا ماس هنا شنو هي؟ لا ماس غادي تكون عندي هنا شنو هي بيان سور كونسونطراسيون مولار فوا الفوليوم. لا ماس كنعرفوها حنايا كعارفين المينيتي ديالها شنو هي. الوغ ملي كيكون عندي غير كونسونطراسيون مولار ماشي الكونسونطراسيون بلوتو ماشي كونسونطراسيون مولار. الا بغيت غير الكونسونطراسيون انا كنعرف الكونسونطراسيون شنو هي كونتيتي ديال لا ماتيير علاش على واحد الفوليوم ديال واحد السوليسيون. هي كونتيتي ديال لا ماتيير علاش على هاد الكونتيتي ديالاش كونتيتي ديال واحد لا ماتيير علاش على الفوليوم ديال واحد السوليسيون. الوغ ان سور في ان شنو هي بالمول و في باش كتكون ليا الفوليوم باش كيكون باللتر او بيان بالسنتيمتر كوب. الوغ هنا الا بغيت ان هي سي فوا في، انا كنعرف ان ان est égal concentration fois الفوليوم. الوغ concentration هنا شنو غيكون عندي هي المول باغ لتر، هنا شنو غيكون عندي اللتر. غيبقى لي الكونتيتي دو لا ماتيير اللي هي غتكون عندي
بايش بالمول. هادو سي لا باس باش الا ما ضبطش هادو ما يمكنلياش نخدم طابلو دافونسمون.